السلام عليكم ورحمة الله. 4 خيارات ترسم للأهلي طريق الفوز بلقب الدوري، 15 نقطة من 11 مباراة. خطوة جديدة يقترب بها الفريق الأول النادي الأهلي من تحقيق لقب الدوري المصري بعد الفوز الذي حققه الفريق على حساب طلائع الجيش بهدفين دون رد في اللقاء المؤجل من الجولة 22 من عمر مسابقة الدوري المصري. ونجح النادي الأهلي في رفع رصيده للنقطة 59 في صدارة الدوري بفارق 4 نقاط عن بيراميدز أقرب منافسيه، والذي يملك 55 نقطة، ولعب الأحمر 4 مباريات أقل من بيراميدز. ويملك الأهلي 4 خيارات يمكنه من خلالها التتويج باللقب بغض النظر عن مباريات بيراميدز التي من بينها مواجهة تجمع الفريقين وجها لوجه، ليتبقى للأحمر 11 مواجهة مقابل 7 لبيراميدز. 18 نقطة كافية يمكن لبيراميدز الفوز في مبارياته ال7 المتبقية من بينها الأهلي وحصد 21 نقطة ليصل لنقطة 76، وحينها يحتاج الأحمر 18 نقطة للوصول لنقطة 77 ليحصد حينها اللقب. 17 نقطة كافية للأهلي هي السيناريو الماضي ذاته، لكن يجب حينما يخسر الأهلي من بيراميدز تكون نتيجته أقل من لقاء الدور الأول الذي حسمه الأحمر لصالحه بالفوز 3 دون رد. 16 نقطة أيضا كافية للأهلي يمكن لبيراميدز الفوز في 6 مباريات والتعادل مع الأهلي ليكون رصيده 75 نقطة، وحينها يجب على الأهلي حصد 16 نقطة لرفع رصيده للنقطة 75 والتفوق على بيراميدز بالمواجهات المباشرة. أيضا 15 نقطة كافية. السيناريو الرابح وفوز الأهلي على بيراميدز وانتصار الأخير في مباريات ال6 ليجمع 18 نقطة يصل بها لنقطة 74، وحينها يجمع الأحمر 15 نقطة فقط للتتويج بلقب الدوري المصري.